الخوة تريد واحد يتعب لها، الخوة تريد واحد يتعب لها وبأصعب ظروفه واقف لها. تريد البي محنة على البسيطات، مو يتفرج الطيحة تحملها. الله. هواية اللي يعرف الله ويقرأ قرآن، بس الخوة بد ما يعرف لها. الله. ماكل ورث اخوته وكاتب الحاج، ولك يا عمره يا حجي الحق لها. الله الله. واذا على الدنيا تحكي الدنيا ما تدوم، من يدومون اخوتك نمشملها. الله. الما يفقد اخوانه بوقت الغروب، ان يموتون لا يبكون يهلها. الله. عم الخوة شيخة تريد اهلها. اي والله. شيخ الخوة بس للكافل تلوق، الضحى جفوفه وعيونه لاجلها. الله. المقد الهلا لا يبني ديوان، ترى يفشل الهلل ما يعرف له. اي والله. انا اعرف اخت عندها حزام خوان، ولا واحد شلون ايش قايل لها. الله الله. وانا اعرف اخو عارض بيته للبيع لين عنده مريضه ينقط له. الله. واخوته بصفه ما سيلوا على الحال، ولا واحد البنت فازع لها. وانا اعرف اخت توفى وعنده خوان، الله. وبتشادر غريب معذب له. الله. عمت عين الاخوه ما يحنون عليها، الذله ثوب ولا يقلها. قد ما يمشي ويا الوادم ابليس، مرات اشتبه حسبال ظلها. الله. هواية اني توسخه وقلبه مثوق، بس دشداشته مرتب شكلها. ما يتوفق الحاقد واللي يخون واللي يطعن حليب امه وفضلها.